باش هكا باش يتفرهد، يشوف حاجات قاعدة تصير في الواقع. bon هو ما عادش لا محالة موجودين برشا، اما bon باش يتفرهد. وقت اللي يبدا فما حاجة مزيانه، نشوف l'annonce ولا نشوف حاجة في فيسبوك تعجبني، يبدا فما sujet important نمشي. السينما ضرورية، خاصة احنا في قابس فقدناها، وكانت تنجم تصلح برشا حاجات. يشوفوا حاجات اللي تثقفهم، اللي تهزهم الفوق، ترفعهم، تنورهم على الخارج على الداخل. لازم السينما في واحد الترفيه، يعدي وقت هيك، يعمل حاجه، فهمتي؟ فما برشا حاجات حلوه، يشوف افلام جديده، يشوف ما يشوفوش في التلفزيون، فهمتي؟ تعرفي برشا حاجات جديدة، فما ساعات أفلام bon تشوفي فيهم حاجات من الواقع، تشوفي فيهم شوية منا شوية تفرهيد وشوية ثقافة. حاجة باهية برشا السينما، كانت قبل نعطوها قيمة، كانوا عندنا les salons de cinéma في جابس، mais malheureusement جات فترة وانقطعت تماما، و on a besoin de cinéma باش ننميو الافكار نتاعنا، باش نتخيلوا، باش يكون عندنا خيال واسع برشا.